السلام عليكم، أهلا بكم متابعينا بفيديو جديد على قناة برو سايبر تك. حكيت لكم شو هي المتصل تيبل، واللي قلت لكم عنها هي عبارة عن كمبيوتر نزل عليها أكتر من سيرفيس مثل الويب سيرفيس. ونحن بالدورة اللي نعملها هلا هول السيرفيس في أغلاط، في ثغرات، من خلالها بنشوف كيف فينا نفوت على السيرفر وكيف نقدر نتحكم فيه وناخد معلومات كتير مفيدة ومهمة. لحتى ننزل ميتاسبلويت تيبل راح تلاقوا اللينك بالدسكريبشن، فوتوا بحط لكم اللينك، تكبسوا هون داونلود، تعملوا لها داونلود وهذا تعملوا لها اكستراكت، هي راح تنزل بملف مضغوط. فوتوا نزلوا الوينرار حسب الاركتكتور تبع السي بي يو عندكم، يا 32 او 64 بت. بحط لكم بالدسكريبشن كيف نقدر نعرف اذا 64 او 32 بت. بتنزل عنا بيطلع هاي شكلها، نعمل رايت كليك اكستراكت هير، وهلا هون بيطلعنا الفولدر اللي هو فيه الديسك. هاي الفورمات تبعه بدها تكون مش .iso هي عبارة عن CD، هون بينزل كديسك، يعني بس هارد ديسك، بس نحن علينا نزيده على الفيرتشوال بوكس لحتى نقدر نقلع من الميتاسبلويت تيبل. طبعا بنكون منزلين الوينرار مثل ما قلت لكم، كمان نقدر نعمل اكستراكت. ننطرها شوي لتخلص، وهلا من بعد ما خلصت فينا نفوت منلاقي الفيرتشوال ديسك هون كتب لنا فيرتشوال ماشين ديسك. حتى نفوت نعمل له اد، نظهر من هاي نفوت على الفيرتشوال بوكس، نعمل نيو، بنسميها اللي بدنا اياه، مثلا ميتاسبلويت تيبل 2، هي تايب للينكس. كمان بنحط 64 بت، نحط نكست. هاي ما ضروري نعطيها كتير رامات، 1.5 بتكفي. وهون ما بنعمل create، نحط use existing virtual disk. المفروض نعمل هون نكبس، وبعدها نعمل add للديسك اللي طلعنا. أنا هون بيني عندي، نفوت بننقي الفايل .vmdk، بننقيها، نحط open، نكتب choose، كتب لنا إياها هون، بنعمل create. هلا بتكون خلصت، بنعمل start. هون بنلاقيها قلعت. طريقتها كتير بسيطة، أبسط بكتير من الكالي، فهي كل السيرفيسات عنا نازلة خالصة، مش بحاجة لنعمل شي. بس لفرجيكم كيف بنقلب وأتأكد إنه هي لينكس، فرجيكم اليوزر نيم والباسورد حتى نقدر نعمل لوج إن. بالفيديو التاني إن شاء الله بنفرجيكم كيف نقدر نعمل سكان ونشوف الأغلاط اللي فيها وكيف نقدر نخترقها بكل بساطة. هون بقلنا اللوج إن، أول شي هي الديفولت MSF admin والباسورد MSF admin. هاللوج إن والباسورد. هون بنشوف إشارة الدولار، يعني نحن هون فايتين كيوزر مش كروت، ورح نشوف من بعد ما نقدر نخترقها كيف بنقدر نعلي الصلاحيات ونصير روت. فينا نكتب الكومنت if config، مثل ما شايفين بتعطينا الاي بي، وعندنا هون هي الاي بي، يعني مثل الكالي فينا نعمل الاس، فينا نعمل كل شي بدنا اياه. وان شاء الله بالفيديو اللي جاي، هالفيديو بس حتى نشوف كيف نقدر نعمل له انستول وران، والفيديو اللي جاي بنشوف كيف نقدر نعمل سكان للشبكة اللي نحن فيها ونشوف الأجهزة المتصلة، وطبعا بتكون متسبل تيبل بيناتهم، وبنقدر نبلش نعمل عليها الأتاك. وبشوفكم بالفيديو التاني إن شاء الله.